الفنتيكولار سبتال ديفكت. طبعا هذه المرمر تصنف ضمن البان سايستوليك مرمر. الصوت مالتها يكون هكذا. طبعا الاسكولتيشن يكون بالفورث اور فايف انتركوستال سبيس كما موضح في هذا الشكل هنايا. طبعا الميزة اللي بيها انه تصير راديشن للبريكارديوم، يعني هذا المرمر راح ينسمع في كل هذه الجهة هنايا، راح ينسمع كليته. فهاي هي ميزة الفنتيكولار سبتال ديفكت، المرمر يكون بيها منسمع بكل البريكارديوم. عندنا هي قلنا تصنف من ضمن البان سايستوليك مرمر. اشهر السمتم واللي هي الشورتنس اوف بريث، ضيق بالتنفس. الفاست بريثنج يعني يتنفس على السريع. البيلنس يعني شاحب تلكي. فيلر تو جين ويت يعني يكبر ووزنه ثابت يعني ما يزيد وزنه. سويتنج وايل فيدنج يعني يتعرق. من يشرب دائما الام تخبرك تقول لك انه من يشرب مما يتعرق هواية. أشهر الكوزات مالته واللي هي عبارة عن كروموسومال abnormalities مثل الداون سيندروم والمايوكارديال انفاركشن، احتشاء عضلة القلب. نرجع نسمعكم الصوت مرة ثانية واللي هو هذا.